حتى داك التخوف ديال ال client، ما عندك شنو نقول له، لا يمشي يشوف ما يعجبوش ال store، نوريه ال ads ما يعجبوش داك التخربيق، غير صافي عجبو ما عجبوش راه كاين اللي صافي، فهمتي؟ داكشي صافي تايق في ال process ديالك، تايق في راسك، تايق في كلشي. Yeah، حيت vraiment شي حاجة it's life changing انك تاخذ تقريبا 10 K، يعني 10 ديال المليون على الطبله، حيت تقارنها مع الواقع ولا مع شي حاجة traditionnelle انت بقيت تما. لا، ما كاين الفرق صراحه، الله، اي واحد كيجمع، كاينين الناس كيجمعوا داكشي، ولكن vraiment باش تجمع 10 K راه تما بقيتي راه غتعذب باش تجمع. خاص سنوات عاد توصل. Okay، انا الا بغيت 10 ديال المليون كي غندير ليها غدا؟ كتقول okay، عندي هذا غادي نبيعو، انا غدا باغي 50 مليون شنو غادي ندير؟ عندي هذا غادي نبيعو، ماشي غادي نخدم باش انا ندخل. داكشي نيت. Yeah، بغيت الفلوس انا غدا غادي ناخذهم، كتسمى كتكري ال asset، فهمتيني ياك؟ احسن حاجة في l'exit ديال فليبا ولا في المهم programme فليبا بالضبط ديال exit، هي فاش كدير l'exit وكتجيك ديك البركة مجموعه، فهمتي؟ يوصلك واحد ال montant مجموع، حيت هذا كيشكل فرق كبير. حيت دابا انت dropshipping COD كاينه واحد la rotation، داخله خارجه داخله خارجه، لا، هنا في فليبا كتجيك virement واحد، كتجيك مجموعه، فهمتي؟ كتجيك، وفرق ما بين فلوس كدور باش تدخل عندك وفرق ما بين كتجي في مره، كتجي مجموعه.